أما اليوم فكما ذكرت لكم نبدأ بدرس تمهيدي عن الفقه ونشأته وتطوره وفضله والاختلاف الواقع فيه ونحو ذلك من الأمور. فأما الفقه في اللغة فهو الفهم، كما في قول الله عز وجل: يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول، أي ما نفهم. وأما في الاصطلاح فقد تعارف واصطلح علماء أصول الفقه على تعريف الفقه بتعريف شامل جامع مانع على طريقة المناطق في هذا الباب، وهو التعريف الذي ذكره جماعة من أهل الأصول واشتهر اشتهارا بالغا حتى صار عمدة عند المتأخرين، وهو الذي ذكر صاحب جمع الجوامع في الأصول تاج الدين السبكي وغيره من علماء أصول الفقه. وهو الفقه هو العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية. الفقه هو العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسب من أدلتها التفصيلية. فقولنا العلم بالأحكام، العلم بالأحكام، العلم هذا واضح، بعض العلماء يقولون معرفة الأحكام، بعضهم يقول العلم بالأحكام، لا نخوض في هذا الخلاف إذ فائدته قليلة، لكن الذي يهمنا الآن الأحكام. فالأحكام جمع حكم، والحكم هو النسبة بين الشيئين، كقولنا مثلا الشمس مضيئة، هذه فيها نسبة، فيها حكم، حكمنا على الشمس بكونها مضيئة، حكمنا على الشمس بالإضاءة، وبعبارة أخرى نسبنا الإضاءة إلى الشمس. وكقولنا الفاعل مرفوع، هذا عند النحاة، فنسبنا الرفع إلى الفاعل وحكمنا على الفاعل بكونه مرفوعا. وكقولنا الصلاة واجبة، فحكمنا على الصلاة بالوجوب أو نسبنا الوجوب إلى الصلاة. وهكذا كل نسبة بين شيئين تسمى حكما، وقد يكون هذا الحكم شرعيا أو غير شرعي. لكننا وهذا الحكم الذي نسميه الآن الحكم، قد إذا أردنا أن نيسر الأمور أو أن نجعل شيئا من العلائق بين العلوم المختلفة، نقول إن ما نسميه الآن الحكم يمكن أن يصطلح عليه بالإسناد في علم البلاغة، المسند والمسند إليه، أو يمكن أن يصطلح عليه بالموضوع والمحمول عند المناطق، أو بدرجة أقل المبتدأ والخبر عند النحاة، ولكن على كل حال ليس مترادفين، لا يوجد ترادف بين المعنيين من كل وجه. هذا الحكم. لكن كما ذكرت لكم الأحكام قد تكون شرعية وقد تكون غير شرعية، فلذلك أخرجنا كل ما ليس شرعيا بقولنا العلم بالأحكام الشرعية، فأخرجنا ما ليس شرعيا من الأحكام، أخرجنا الأحكام الاصطلاحية كقولنا الفاعل مرفوع، هذا اصطلاح النحاة. وأخرجنا الأحكام الحسية كقولنا الشمس مضيئة، فإن هذا ما عرفناه من جهة الشرع، لم نعرفه من جهة الشرع، وإنما عرفناه بالحس، فنظرنا بحاسة البصر إلى الشمس فرأيناها مضيئة فحكمنا على الشمس بالإضاءة. وأخرجنا الأحكام العقلية
كقولهم مثلا الجزء أصغر من الكل، هذا الحكم أو هذه النسبة مسألة عقلية لا تدرك بالحس ولا بالاصطلاح ولا بالشرع، وإنما هي من المدركات العقلية. فأخرجنا هذا كله وبقي لنا الأحكام الشرعية كقولنا الصلاة واجبة مثلا، ولكن هذه الأحكام الشرعية منها ما هو اعتقادي ومنها ما هو عملي. بتعبير آخر منها ما هو متعلق بعلم العقائد والتوحيد، والذي قد يسميه بعض الناس علم الكلام، ونحن نفضل علم التوحيد أو علم العقائد أو علم العقيدة. ومنها ما هو متعلق بعلم الفروع، بالعمليات، بعلم الفقه. فنخرج كل ما ليس من العمليات، كل ما ليس من الفروع نخرجه بقولنا العلم بالأحكام الشرعية العملية، فأخرجنا الأحكام الاعتقادية كلها. إذن هذا هو التعريف، وصلنا فيه إلى العملية. ثم قالوا في التعريف المكتسب من أدلتها التفصيلية، قالوا المكتسب أخرجنا بذلك العلم غير المكتسب كعلم الله عز وجل وكعلم الملائكة ونحو ذلك، مما لا يحدث عن اكتساب ولا يكون عن جهد. أنا إذا أردت أن أعرف أن مثلا أن الشيء الفلاني نجس أو غير نجس، أبذل لذلك جهدا استنباطيا من الكتاب أو من السنة أو غير ذلك من الأدلة لأكتسب هذا العلم. هذا دور الفقيه. أما العلم الذي لا يكون عن اكتساب فهذا لا يدخل في هذا الباب. ثم هذا الاكتساب وهو الذي قد يسمى اجتهادا أو استنباطا يكون من الدليل التفصيلي لا من الدليل الإجمالي، فإن الأدلة نوعان: دليل إجمالي ودليل تفصيلي. مثال الدليل الإجمالي الأمر حقيقة في الوجوب، هذا تعبير المحققين من الأصوليين، أو الأمر يفيد الوجوب أو الأمر يقتضي الوجوب، هذا دليل إجمالي يندرج تحته من الأدلة التفصيلية ما لا يحصى من الفروع. أما الدليل التفصيلي فهو مثلا آية قرآنية أقيموا الصلاة، أي جزء من آية، أو حديث نبوي صلوا كما رأيتموني أصلي، أو قياس، أو إلى غير ذلك من الأدلة التفصيلية. فالفقيه يستنبط الحكم، يكتسب العلم بالحكم من الدليل التفصيلي، ولكن لا بد أن يستعمل الدليل الإجمالي. فهو الفقيه لا بد له أن يستند في فقهه على علم أصول الفقه كما لا يخفى عليكم. فإذا الفقيه يأخذ الأدلة الإجمالية التي هي مبحث علم أصول الفقه ويستعملها في اكتساب الأحكام الشرعية من الأدلة التفصيلية. وبالمثال يتضح هذا المعنى. مثلا هذا فقيه يريد أن يستنبط حكم الصلاة، كيف يفعل؟ يأتي إلى الدليل التفصيلي الذي هو مثلا وأقيموا الصلاة، فيقول هذا دليل تفصيلي، أقيموا الصلاة هذا أمر. ثم يستعمل دليلا إجماليا عرفه من علم أصول الفقه، وهو مثلا الأمر يفيد الوجوب، ويستنبط من هذين، يعني يجعل الدليل التفصيلي مقدمة أولى ويجعل الدليل الإجمالي مقدمة ثانية، ويجمع بين هاتين المقدمتين في قياس منطقي من الشكل الأول، فيستخرج بذلك الحكم الشرعي الذي هو وجوب الصلاة. أقيموا الصلاة أمر،
والأمر يفيد الوجوب، إذن الصلاة واجبة. هذا على وجه الاختصار طريقة عمل الفقيه. فالفقيه لا بد أن يستعمل علم أصول الفقه لأن فيه الدلائل الإجمالية، بخلاف الأصولي الأصل فيه يعني نظريا وإلا عمليا العلوم كلها تختلط ويستفيد الناس، يستفيد أهل كل علم من علوم الآخرين، ولكن نظريا الأصولي لا يحتاج إلى الفقيه، لأن الأصولي يأتي بالدلائل الإجمالية، وهذه الدلائل الإجمالية يأتي بها مثلا من العقل أو من اللغة أو نحو ذلك، لكنه لا يستعمل الدلائل التفصيلية لتحصيل الدلائل الإجمالية. هذا الأصل وهذا الذي ينبغي أن يكون، بخلاف الفقيه فإنه يحتاج إلى كلام الأصولي ويحتاج إلى أدلة الأصولي التي هي الأدلة الإجمالية. هذا تعريف الفقه. بعد ذلك ينبغي أن نعلم بأن الفقه من أجل العلوم الشرعية. الحقيقة كل العلوم الشرعية مفيدة نافعة، ولا يكون طالب العلم ناقصا في علم من هذه العلوم الشرعية إلا ظهر الضيم على علمه بشكل من الأشكال. فإذا نقص طالب العلم في التفسير ظهر العيب، إذا نقص في علم أصول الفقه ظهر العيب، إذا كان ضعيفا أو كانت معرفته بالحديث سطحية ظهر عيبه، إذا كان ضعيفا في النحو أو في الصرف أو في علوم اللغة بصفة عامة ظهر عيبه، وهكذا. العلوم الشرعية كلها ينبغي أن يعتني بها طالب العلم، لكن لا شك أنه يتخصص في بعض العلوم، لكن ينبغي أن يكون مشاركا ملما مطلعا على كل العلوم الشرعية، فكل العلوم مفيدة نافعة، لكن لا شك أن الفقه من أجل هذه العلوم وأعظمها وأكثرها نفعا. بل لو قلنا إن حاجة الناس إلى علم الفقه أكثر وأكبر من حاجتهم إلى غيره من العلوم لما أبعدنا. وأنت شاهد هذا من نفسك، انظر إلى عوام المسلمين من حولك فلا تجدهم يسألونك عن مسائل النحو أو الصرف أو حتى عن مسائل التفسير أو دقائق علم مصطلح الحديث أو عن علم أصول الفقه. أغلب أسئلة العوام وأغلب حاجاتهم اليومية هي في مسائل فقهية فرعية. لذلك ينبغي أن نلبي هذه الحاجة في الناس، وينبغي أن يكون طالب العلم على دراية بعلم الفقه ليستطيع أن يدعو إلى الله عز وجل على بصيرة، ويستطيع أن يفتي الناس بحسب ما يعني يتأتى له من ذلك، ويستطيع أن إذا وصل إلى درجة معينة يستطيع أن يجتهد في النوازل التي تظهر كل يوم وتستحدث كل دقيقة. هذه النوازل كثيرة في المعاملات وفي أشياء كثيرة لا تكاد تحصى، فهذا كله لا يدرك إلا بعلم الفقه. الله عز وجل يقول وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليه لعلهم يحذرون. فجعل الله عز وجل ولاية الإنذار جعلها لأهل الفقه، للذين تفقهوا في الدين، وهذه هي الإنذار والدعوة، هذه في الأصل هي مهمة الأنبياء. فالفقيه إذن يقوم بشيء هو من عمل الأنبياء، ولذلك جعل العلماء والفقهاء ورثة الأنبياء. والله عز وجل والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. لا شك أن هذا من أعظم الأدلة على فضل علم الفقه من حيث هو، على أننا لا شك أننا نفهم من الفقه في الدين شيئا أعم من الفقه
بالمعنى الاصطلاحي، ولكن لا شك أن الفقه بالمعنى الاصطلاحي داخل دخولا أولويا في هذا الحديث، لأن الفقه بالمعنى الاصطلاحي هو من أعظم الفقه في الدين. ثم يكفينا في فضل الفقه أنه علم نبوي، وأن كل ما ورد من الأدلة في فضل العلم، في فضل طلب العلم، وفي فضل تعليم العلم ونشر العلم، كل ما ورد من ذلك فإنه متناول للفقه على وجه الخصوص، يشمل العلم على جهة العموم ويشمل الفقه على جهة الخصوص. فكل الأدلة الدالة على فضل العلم دالة على فضل الفقه. وأيضا مما يدل على فضل الفقه أنه مهمة الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، فقد كان جمع من الصحابة فقهاء مفتين، وقد ذكر ابن حزم رحمه الله تبارك وتعالى الذين حفظت عنهم الفتوى من الصحابة، من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكرهم يعني، فكانوا نحو 130 من الصحابة. لا شك أن منهم المكثرين ومنهم المتوسطين ومنهم دون ذلك. فطبقة المكثرين يجعل فيها ابن حزم 7 من الصحابة، هم عمر وعلي رضي الله عنهما، وعبد الله بن مسعود، وعائشة رضي الله عنها أم المؤمنين، وعبد الله بن عباس، وعبد الله بن عمر، والأنصاري زيد بن ثابت. فهؤلاء 7 يذكرهم ابن حزم، يعني فتاوى كل واحد يمكن أن تجمع في مجلد كما يقول ابن حزم رحمه الله. ثم بعد ذلك هنالك المتوسطون وهؤلاء جماعة، ثم المقلون من الفتوى، وهم الذين يعني المقلون حين نقول إنهم مقلون أي بحسب ما وصل إلينا، بحسب ما نقل إلينا، فالذي يروى عن الواحد منهم مسألة أو مسألتان ونحو ذلك. ولكن لا شك أنه إذا وصلنا من ذلك مسألة أو مسألتان فلا يعني أن كل فتواه في حياته كلها لا تتجاوز هذه المسألة أو هاتين المسألتين، ليس الأمر كذلك، لكن هذا كله أمر نسبي. فهم مقلون بحسب ما نقل إلينا، وهم مقلون بالإضافة وبالنسبة إلى من هم أكثر منهم فتيا. نعم. فالفقه إذن نشأ من عهد الصحابة رضوان الله عليهم، ومر بأطوار متعددة منذ عصر النبوة وعصر الصحابة رضوان الله عليهم إلى وقتنا هذا. فكان عصر الصحابة أولا، وكان الصحابة ابتداء مجتمعين في مهبط الوحي في المدينة النبوية في زمن أبي بكر وفي زمن عمر، وكان عمر رضي الله عنه يضل بهم فلا يقبل أن ينتشروا في الأمصار، فكان الفقه والحديث كله مجتمعا في المدينة. لكن بعد وفاة عمر رضي الله عنه وأرضاه انتشر الصحابة في البلاد، فكان منهم من ذهب إلى العراق، وكان منهم من بقي في المدينة، وكان منهم من ذهب إلى الشام، وهكذا. فإذا انتشار الصحابة في البلدان نتج عنه أنه انتشرت المدارس الفقهية، وانتشرت الفتوى المختلفة أو المتباينة، فاجتهد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في بلدانهم التي استقروا بها بحسب النوازل التي رأوها أمامهم. فأهل المدينة اجتهدوا كعبد الله بن عمر مثلا، وأهل العراق اجتهدوا كعبد الله بن مسعود وكعلي بن أبي طالب، وهكذا. وكان لكل واحد من هؤلاء الصحابة
تلاميذ كثيرون، فنشأ من تلمذة التابعين على هؤلاء الصحابة المتفرقين في الأمصار مدارس فقهية بينها شيء من التباين والاختلاف. إذا كان هذا أول ما وقع من الاختلاف في الفقه ومن ظهور المدارس الفقهية المختلفة. والاختلاف في الفروع له أسباب متعددة، وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى في كتابه الموسوم برفع الملام عن الأئمة الأعلام مجموعة من الأسباب التي أدت إلى وقوع هذا الاختلاف بين الأئمة المجتهدين. لا نريد أن ندخل في تفاصيل هذه الأسباب، يمكن الرجوع إليها في هذا الكتاب أو أيضا في الكتاب الآخر كتاب الإنصاف في بيان أسباب الاختلاف، فهو معتمد إلى حد كبير على كتاب رفع الملام، لكن يمكن أن نذكر بعض الأمثلة أو بعض الأسباب. فمن ذلك مثلا أن يكون صحابي قد سمع حكما في قضية معينة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويكون الصحابي الآخر لم يسمع الحكم أو لم يسمع الفتوى، فيجتهد برأيه. فإذا اجتهد برأيه يمكن أن يكون اجتهاده موافقا للحديث الذي سمعه الأول، ويمكن أن لا يكون موافقا له، فينشأ من ذلك اختلاف بين هذين الصحابيين، وينشأ منه اختلاف بين تلامذة الصحابيين، إذ كل واحد منهم ينتهي إلى ما سمع. هذا سمع صحابيا يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذاك سمع صحابيا يجتهد رأيه في تلك المسألة. وقد يقع غير ذلك، يمكن أن يبلغ الصحابي الحديث ولكن لا يقع على وجه يحصل له به يقين أو غلبة ظن، كما حدث في حديث فاطمة بنت قيس حين شهدت عند عمر بن الخطاب رضي الله عنه في قضية أن المطلقة ثلاثا لم يجعل لها النبي صلى الله عليه وسلم نفقة ولا سكنى، لكن عمر بن الخطاب لم يقبل هذا. ويمكن الرجوع إلى بعض الكتب المفصلة التي تذكر الأسباب لمثل هذا. ومن أسباب الاختلاف أيضا أن يرى بعض الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل فعلا معينا، فيحمله بعضهم على أنه طاعة من الطاعات وقربة من القربات، ويحمله الآخرون على أنه من قبيل المباحات. فلذلك أمثلة، وتعرفون أن عبد الله بن عمر أن هذه المسألة من مواطن الاختلاف بين عمر وابنه رضي الله عنهما، فإن عبد الله بن عمر كان يتحرى بعض المنازل التي نزلها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن لم يظهر لغيره من الصحابة وجه كون ذلك النزول سنة أو قربة. وكان عمر على خلاف مذهب ابنه في مثل هذه الأمور. ولشيخ الإسلام رحمه الله بيان جيد للفرق بين هذين المذهبين. وهنالك أسباب أخرى للاختلاف كالسهو والنسيان، هذا موجود ويقع، قد وقع لبعض الصحابة كما وقع مثلا لعبد الله بن عمر أنه كان يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر في رجب، وأنكرت عليه عائشة ذلك.
وكما وقع في قضية حديث إن الميت لا يعذب ببكاء أهله، ما وقع بين ابن عمر وعائشة في الموضوع، فقد حكمت عائشة على قول ابن عمر في المسألة بأنه وهم في ذلك. أو قد يقع الاختلاف في الجمع بين المختلفين، فمثلا في قضية استقبال القبلة عند قضاء الحاجة، هذه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن استقبال القبلة عند قضاء الحاجة، فذهب جماعة إلى تعميم هذا الحكم، ورأى آخرون من الصحابة ومن تبعهم من العلماء إلى التفريق بين ما كان في العمران، أي ما كان داخل البنيان، وما كان خارجه، وجمع بين الأحاديث، لأنه رأى هذا النهي يتعارض مع حديث ابن عمر رضي الله عنهما لما صعد إلى بيت حفصة أخته فرأى النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل القبلة مستقبل الشام، فجمع بعضهم بين الحديثين بالتفريق، يقولون النهي مختص بالصحراء، وما كان من المراحيض داخل البنيان فإنه لا بأس بالاستقبال والاستدبار. هذه المسألة سنراها إن شاء الله تعالى في موضعها ونذكر ما قاله العلماء فيها، لكن المقصود عندنا هنا أن هذا من أسباب الاختلاف، والأسباب الأخرى متعددة يمكن الرجوع إليها في مظانها.